أتعرفين يا صوفيا؟ ربما لا أعرف الفالس أو أرتدي ثياباً فاخرة كالآخرين، لكن هذا لا يمنع أنني أميرة. قد يبدو لك رقصي مجهولاً، أتحير أمام رقصك في الغربة، أشعر بالضياع، لكن أحاول قدر الإمكان التزام الحق في أي مكان. قد تعلمت أن هذا شأن الملوك، أميرة الأخلاق هذا حلمي، ما سيبقى هو الأفعال، نحول الخطأ إلى صواب في كل طيبة ليل نهار. دعي قلبك الأميرة. معك حق يا لاني، هكذا هي معاملة الأميرات، وهكذا تتعاملين مع الجميع مثل فيولت وكلوفر، وهذا يعني أنك الأميرة الحقيقية. إذا تصدقينني؟ أجل. لؤلؤك يظهر دهر النفس، أخلاقك تضيء مثل الشمس، فهمتك وقد عرفت أرقى من الثياب، ينبع من الروح وليس من كتاب، وتستحقي هذا المفتاح.